انت ذيك العين ما تشوفين بيها؟ أبد. يا باع التلفزيون، هاي لوين اتجاهها؟ هاي لفوق. هاي لوين؟ هم لفوق. نعم، لوين؟ لفوق. نعم، 6/6 ما شاء الله نظر. دكتور فدوى روح. الف سلامه إن شاء الله. فرحه ما اتوقعها بباله هسه. إن شاء قلت له روح الله. جيب شكليت انثر بالعياده. والله العظيم انا من البارحة شلت ضماد لان ما مصدق. قلقة. اشوف في قلق. إيه. شلت ضماد، يحجون علي، قلت لهم لا، بس اريد اشوف لو لا. والله شلت ضماد، قلت لهم اشوف. الحمد لله والشكر. نظرك شلونه؟ الحمد لله، كلش خير من رب العالمين. نروح له ما يقدر يسوي عملية ولا عين واحدة. يتوقف من هذا الشيء، اي والله العظيم والعين واحدة يتوقف. كنت تشوفين واضح هسه؟ يعني اشوف قزازه. ما شاء الله، الحمد لله، صحة وعافيه إن وجودك شاء الله. دكتور، حفظك الله. والله احنا جينا على الحميد وعلى الناس تحمد بيك وجينا هذا الشيء.